عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ الحمد لله. نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الهمزه عند البارا ناتور، شي حاجه اللي زوينه وواحد الهوته. انا فيما كنلقى شي حاجه زوينه وشي برومو في شي بلاصه كنقول ضروري نوريها للمتتبعين ديالي باش يمشيو ياخذوها. يعني اولا بعدا ياخذوا معلومه مهم راني كنشاركها معكم. غادي تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا بزاف ديال لي برومو كاينه عند هاد البارا، حيت يلاه حلت راه دايره بزاف ديال لي برومو. يعني غادي تطيروا وغادي تمشيو وغادي تشكروني بعدا على حاجه هاد البروموسيون اللي جبت لكم. نتمنى انكم تفرجوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا لي بروموسيون اللي كاينين. شي حاجه اللي زعما شي حاجه اللي زوينه واعره، وكيديروا لي بوكس كيديروا داكشي زوين بزاف بزاف بزاف. فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا داكشي اللي زوين بزاف. اش غنقول لكم، كاين عندها لي صاك، عندها داكشي زوين بزاف بزاف بزاف. انا نخليها هي اللي تشرح لكم. عندها داكشي ديال البارا شي حاجه نقيه وزوينه وداكشي منظم ومتول. ها انت اختي سهام غتقولي كاع لي بروموسيون اللي عندك هنايا في الباغا. وانا بالنسبه لكالين عندنا ان برومو ديال كالين فيها ليكرون وكتكون معها لو بوكس ديالها، يا اما كريم ايدراتون يا اما كريم اكليرسيسون بور لا نوي. عندنا اي سي ام حتى هي. هذه بشحال هاد كالين؟ هذه برومو اللي ديال الهبال هذه 90 درهم. 90 درهم البنات، يعني شي حاجه اللي ما كايناش كاع لي باغا وما غتلقاوها حتى في شي بلاصه غير عند الباغا ديال سهام. ها هي كالين هي والادغافاسيون ديالها 90 درهم البنات. هانتوما شوفوا شحال بقى فيها، راه مبقاوش بزاف، سارعوا شحال بقى واحد، مبقاوش بزاف. هانتوما واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية هما اللي بقاو عندهم. يلا سربيو خلاص. قولي لي شنو عندكم عاوتاني. بالنسبه للاسام فيها ليكرون وفيها الدي بي وايت حتى هي ديال لا نوي بور لي طاش، كتاكليرسيسي لي طاش حتى هي ثمن زوين. كانت اوليو باش تكون ب 170 درنا ليها 150. تبارك الله عليك. هانتوما البنات جيو مرحبا بكم عند سهام. جيو عاوتاني هذا سانسيليس عندنا تانت كلير وعندنا لانفيزيبل كنا داير ليها 230 دابا درنا ليها 210 درهم. تبارك الله عليك اختي، تبارك الله تبارك الله. عندنا فيشي حتى هي فيها لو تان ديال لو تان بيبي ومعها لا بري سولي ديالها كدير 130 درهم. بقى ليها الباقي ما زدناش فيها لو بري كوم انها راه في لي باغ الاخرين كدير 150، حنا باقي الثمن القديم 130 درهم. تبارك الله عليك. هاد بيافين هادي حتى هي ما كاينش فيها بروموسيون. بيافين عندنا حتى هي ب 90 درهم. 90 درهم. انتم البنات 90 درهم. ايزيز 85 درهم. شوفوا قلبي تا قلبي غتلقاوها هنايا في هاد البارا. شحال كدير؟ 220. ها نتوما هادي كتحيد لانفيزيبل تانت اكليرسيسون وكتحيد النماش في نفس الوقت. شنو اخر عندنا فوتو وايت. ها هي حتى هي زوها اونتي طاش. هي هذه حتى هي فن. هذه البنات انا بضلي يعني جربتها وفن الصراحه، خديتها كتعطي واحد ليكليرسيسون زوينه في الوجه وزوينه لا هي. وانا هذه حتى هي جربتها، هذه لا روش بوزي جربت انا هذه حتى هي جربتها زوينه. شرحي ليهم انت يا سهام. بالنسبه لهذه لو بلو ديال لا بو سيش، وعندنا لو فيغ غير طايحه اون ريبتور ديال لا بو غراس كتماتيفي لي سيبوي اللي كيكونوا في الوجه. تبارك الله. شحال الثمن ديالها؟ 130 درهم. 130 ندوزو لاكتينيكا. هذه يلا خديتها من عندك دابا. شحال يلا خديتها السيمانه اللي فاتت صراحه وجهي بدا كيبان فيه التغيير. هذه بالنسبه لهذه فيها تكستور وحده اللي هي تكستور انفيزيبل ولا بو تري سنسيبل بالناس اللي كيديروا الشيمي وداكشي. هذه كتحميهم حمايه اللي هي كدوم ديال 6 ديال السوايع، عكس لي برودوي الاخرين وعكس لي زيكرون الاخرين اشاك 2 زور كتعاودي تابليكي. هذه 6 ديال السوايع. تبارك الله عليك. الثمن ديالها عندنا كيدير 220. تبارك الله. وهذه دايلونغ حتى هي كانت خرجت ليا واحد الطبيبه واحد المره صراحه وجربتها، غير انا كنبغي نبدل كل مره. هذه هي اخر ديالي هي اكتينيكا صافي. وهذه دوكراي ديكراي بلاتي. هادو لي شامبوان هادو حتى هما كاينين عندهم. شامبو ديركوس روج انرجيسون
ديال لاشوت، الناس اللي عندهم لاشوت سيفير. بالنسبه لديركوز الفير كاين شوفو سيك اللي هو بالغوج، شوفو غرا اللي هو بلو. هادو ديال القشره الي بيان. اي هذه جربتهم انا ديال القشره، دقه بطله صراحه. ديال القشره اللي جربت هاد سميتو هذا ما جربتهمش. كلوران كاين كلوران بور ديال لو مونك، هذا شوفو سيك ابيمي اللي الشعر واكل العصا في السيشوار ومتضرر. هذا لا باز ديال المونك. هذا ديال لاشوت، الناس اللي عندهم كتعاني من تساقط الشعر والتقصف، هذا بالخلاصه ديال لاكين. هادو سو سون دي فيتامين امبورتي، ماشي ديال هنايا ديال المغرب، ديال الامريكان. هادي بودغ ديال لا فيتامين سي اون ميم طون فيها لي جولول، وهذه لوميغا 3. هاد اوميغا 3 بشحال كدير؟ هاد لوميغا 3 200 درهم. هذه 200 درهم. بغيت نعرف هذه واش يمكن الحوامل يشربوها ولا الناس اللي كيرضعوا؟ هذه كتبقى لوميغا 3 حقاش كونسونطري فيها لي دوغري، كتبقى على حساب الاستشاره الطبيه. وهذا فيتامين سي، هذا لا بودغ ديال لا فيتامين سي اللي كيكون عنده لو مونك في لا فيتامين سي، هذا بودغ وهذا سوسون دو جولول. حتى هما استشاره طبيه يعني ما يمكنش شي وحده غير تجرب. نورمالمون لي فيتامين كتشوفي لو مونك فين، كديري لي زاناليز كتشوفي لو مونك فين عندك طايح. فوالا البنات، حاولنا نشرحوا لكم ماكسيموم لحقاش كيدخلوا عندها لي كليون، هذاك الشيء علاش يعني صافي حبست. ولكن اغلبيه شرحت لكم كل شيء. بقاو هادو راكم عارفين ميسيولا محبوبه الجماهير راكم عارفينها، كاموميلا كاينه هنا، نيفيا شي حاجه ديال شي حاجه زوينين، عندها لي برودوي زوينين. وكاينين حتى لي برودوي ديال برا، شوفوا هادو 40 درهم ديال برا. كاينين عندها لي برودوي ديال الامريكان، عندها شي حاجه اللي شي حاجه ديال الحماق صراحه، شي حاجه زوينه. عندها يعني بزاف د الحويجات اللي ما كتلقيهمش بزاف د البلايص. عندها حتى لي بارفان دوريجين البنات، شي حاجه اللي طوب اللي كتبغي تقلبي عليها في شحال يعني. كاينين الناس كل حاجه راه عندها ماليها، كل واحد كيمشي على قدو. انا بعدا شخصيا البارفان لما كانش دوريجين ما رشاش، ما عرفتش علاش ما كيعجبونيش الروايح الاخرين. هذاك الشيء علاش كان كيعجبوني الروايح دوريجين، باش كنشم الحاجه على طبيعتها. شوفي لي مونطخ زوينين، حتى هما ديرهم يعني بزاف ديال لي برودوي كتحطهم عندها، يعني شي حاجه اللي زوينه. هنايا شوفوا عندها حتى لي زاباغاي، اباغاي ديبيلاسيون، اباغاي نيطواياج، اباغاي غوماج. اش غنقول لكم، لي زاباغاي زوينين عندها، تشرح لكم كيفاش كيستعملوا. وهذه هي باغا ناتور. فمرحبا بكم، غتلقاو عندها جميع متطلبات ديالكم وفي التعامل ديالها الطوب. فمرحبا بكم عند سهام. كتواجد الباغا ديالها في قيصريه لمعان اللي متواجده حدا قيصريه بالفقيه بالقصبه بمدينه المحمديه. دخلوا من قيصريه لمعان على يديكم اليمين غتلقاوها. قولوا ليها من طرف مايا والميمون، غتهلا فيكم. وشكرا لكم على مشاهده الفيديو. هذه هي قناتكم مايا والميمون. اضغطوا على الزر اشتراك من فضلكم، ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم الجديد. وشكرا لكم على المشاهدة.